رانا في المعرض سيرتا في طبعته، سيرتا اوتو في طبعته الثانيه. قول لي باش راكم مشاركين كعلامات، وكل علامة والسيارات اللي راكم مشاركين بها في المعرض. Bon، السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. احنا داخلين شركة جوير الصينيه، هذه شركة جديدة هنا في الجزائر، برك في بلدان واحد اخرين قديمه، هنا دخلنا هنا جديده. عندنا جوير وعندنا ماركات واحد اخرين ثاني كنا داخلين بهم كيما DFSK تاعك. احكي لي على الجوير، واش من سيارات راهم متوفرة لهنا في المعرض؟ Pour le moment عندنا هذه e-Tour 7 places، وعندنا ثاني T5 Evo، جوير T5 Evo، كاين deux modèles. احكي لي على les statistiques تاع هذه e-Tour. هذه toutes options، هذه ابتداء من 389 حتى 425 مليون. واش فيها les options؟ هذه bon فيها les options، هذه فيها caméra rétroviseur اللي تكون تمشي باش الناس يعرفوا اللي تكون تمشي هكا كي تكون تمشي برا كي caméra enregistrer، فيها كاميرا 360، فيها كاميرا الداخل تانيك كي تكون راكب تانيك ت enregistrer الداخل اللي معاك الداخل، فيها toit panoramique، toit ouvrant، فيها siège chauffant، siège ventilo، فيها تانيك même siège massage، يدير لك siège massage فيها. هذه فيها تانيك boîte 7 vitesses، double embrayage، moteur Mitsubishi à 197 chevaux، injection directe، double arbre à cames، كيما نقولوا c'est un 4 2، c'est pas un 4 4، هذه 7 places تانيك. كيما نقولوا فيها plein d'options، فيها بزاف les options، فيها les rétros rabattables، فيها la malle électrique بالقفله تحبط، فيها plein d'options. كيما نقولوا تانيك فيها les détecteurs، فيها caméra avant arrière، فيها les options pour un véhicule كيما هادي بالسومه هادية تلقاهم كيما نقولوا حنايا في كراس غاليين باش تلقى هاد les options. عاود لي السومه مين تبدا حتى minimum maximum؟ تبدا ابتداء من 389 الى 425 مليون. راكم مع les commandes؟ كيما نقولوا اقبال حار عليهم، عجبتهم الناس، surtout كي دخلت جديدة وشافوها ودخلوا داروا عليها، كيما نقولوا بحثوا عليها، شافوها في بلدان واحد اخرين ما عندهمش، كيما نقولوا حنا الناس ما شكاوش منها. Donc راكم تحكموا في les commandes pour le moment؟ نحكموا les précommandes. Les précommandes. Les précommandes. وقت تبداو تحكموا les commandes يعني؟ ان شاء الله كيما نقولوا حنا كي يدخلوا نبداو باش ن commande، نعيطوا les clients تاعنا بلي دخلوا الكرارس باش يبداو يكومونديو. وقت ان شاء الله يدخل؟ علم لله، هذه ما نقدرش نقول لك parce que مازال ما سينياو لنا الكوطا تاعنا. صح، واش عندكم des services؟ كاين les services après-vente باينه، كاين، ما نقدروش نحلوا showroom بلا service après-vente، لازم كل showroom عنده service après-vente تاعو.